يا ليلى هيا واسر يا ليلى هيا في محفل أهل العز وأهل الجمايل محمد وأخوانه عيال الحمايل بورد أبياته عليها دلايل يا ليلى هيا واسر يا ليلى هيا يا لا لا لا. بسم الله الرحمن الرحيم. بارك كما قال السيد المصطفى صلى الله عليه وسلم، بارك الله لهم وبارك عليهم ونفع بينهم بخير، جمع بينهم بخير يا رب يا كريم. ونبارك العلي بن محمد، واسال الله رب العرش العظيم ان يبني بيته في الدنيا، واسال الله رب العرش العظيم ان يحفظهم ويسترهم ويوفقهم ان شاء الله بما يحبه ويرضى. عريس اليوم كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، بارك لهم وبارك عليهم وجمعهم الله في خير. بارك العريس في خير ووفق بدرية صالح. نبارك للعريس هذا اليوم زواجه هذا، والله يتمم لهم على خير ان شاء الله ويرزقهم الدرية الصالحة. بارك للعريس، الله يبقيته ويرزقه. بداية مبارك نجم هذه الليلة الابن علي محمد الشيري بمناسبة زواجه، ونتمنى له التوفيق والنجاح، ونبارك لأبيه أن رأى وشاهد بأم عينة ثمرة وجهود سنينة تتحقق أمامه بزواج ابنه. نتمنى له حياة سعيدة وعمر طويل في رضا الله، والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبارك لأخي الكبير محمد على زواج ابنه علي. وما نقول إلا كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، بارك الله لهما وبارك عليهم وجمع بينهما في خير. الله يبارك لعلي ويوفق العرسان كلها. بارك الله العريس وجمع بينهما في خير. بسم الله الرحمن الرحيم، نبارك للعريس علي محمد ونقول له ألف مبروك. ساعة الشدة يطوع العاصي ورده على حده، وجات للطيب ابو فايز يقدينا المهد له وطن اخوه الجدية. يا لا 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 لا، المهد له وطن اخوه الجدية. ولا غرابه لابو هديده طالع، من شابه باه لا تايه ولا بارك للعريس ونقول له ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. الله يسعد ان شاء الله، ونتمنى لكم السلام عليكم.
الله وبركاته. ألف مبروك أخوي علي، أتمنى لك حياة سعيدة إن شاء الله من أحسن لأحسن يا رب، أتمنى لك التوفيق والنجاح. الصالحة
رشيده ذاك راعي المرجله ولا المراجل هو صاحبها ابو علي رغم العز واحكمه رشيده ذاك راعي المرجله ولا المراجل هو سندها ارحب يا شيخ انت على قرن وخصاله حميده الشجاعه والكرم والجود واكبر العزومي الشجاعه والكرم والجود واكبر العزومي فالجزاله والشهامه الكرم علي رصيده والعلوم الغانمة في سيرة عزة بارك الله أخو محمد علي بمناسبة زواج ابنه نقول العريس كما قال رسول صلى الله عليه وسلم بارك الله لهم وبارك عليهما وجمع بينهم في خير ونسأل الله أن الله يرزقهم الذرية الصالحة وندعو لجنودنا المرابطين على حدودنا أن الله ينصرهم على عدوهم والله يوفق العريس ويسعدهم إن شاء الله في الدنيا والآخرة مبروك للعريس ليلة من الف ليلة ليلة فيها السعادة بيسعد الكل بسعدها بفرح علي عسى الله يوفقه والله يزيده يا وريث ابوك بفعله واسمك ما فقده علي اللي بالمواقف المهمة العنيدة يا سليل اهل المراجل وانت يا علي عمدها جنبه اخوانا تهون المستحيل راعي الفزعات في صعب المواقف ما تبالي اللي أبيت المدايع في عبد العزيز قليلة لأنها أكبر من وصوف الشعرية فخر الرجال مبروك أبو سعود ومن كل مال من العيال الله يوفقك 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 يا سلالة على العلا لابت السيف الحي